السلام عليكم، معكم الأستاذ عادل في فيديو جديد بالنسبة للتلاميذ ديال السنة الأولى إعدادي. بالنسبة للتلاميذ ديال السنة الأولى إعدادي في هذا الدرس الأول هذا درنا الفيديو الأول، درنا الفيديو الثاني هضرنا فيه على لا بريوريتي بالنسبة إلا كانوا عندنا لي بارونتيز ولا ما كانوش عندنا لي بارونتيز. دابا غادي نهضروا على حاجة أخرى سميتها لا ديستريبيتيفيتي، التوزيعية. كيفاش نديرو التوزيعيه ديال الضرب على الجمع والطرح. غادي نشرحوها كيفاش. عندنا لا بروبريتي هي هنايا. غادي نشوفوا الاول هاد لا بروبريتي منين جات. يلا انتبهوا معايا هنايا. غادي نشوفوا واحد الاكتيفيتي بسيطه هنايا. هنا ناخذوا ان ريكتونغل، ها هو ان ريكتونغل هذا يكون شويه كبير صافي. وهاد ان ريكتونغل غادي نقسموه دو ريكتونغل. هنايا نفترضوا هاد الريكتونغل هذا، هنايا نفترضوا عندي ا في هذه المسافة هذه اللي كاينة هنايا، هاد لا لونغور ا. هنايا نفترضو عندي بي، في هاد لا لونغور هادي عندي بي، وهنايا عندي ام في اللارجور في العرض صافي. عندي ام. دابا إلا كان السؤال هو كالكيلي لي دو ريكتونغل ديال هاد الريكتونغل هذا، بغينا نحسبو المساحة ديالو. كاين جوج ديال الطرق باش نحسبو المساحة ديالو. المساحة ديالو اللي نسموها اس ديال هاد المستطيل كامل. المساحة المستطيل الأول نسميوها اس ان. المساحة المستطيل الثاني نسميوها اس دو. هاد المساحة هاد المستطيل اس تتساوي اس ان بلس اس دو. مساحة المستطيل الكبير تتساوي مساحة المستطيل الأول زائد مساحة المستطيل الثاني. دابا غادي نعوضو بالطول والعرض. المساحة المستطيل بصفة عامة هي الطول في العرض ولا العرض في الطول. حنا بغينا نحسبوها مباشرة. شحال هو العرض ديال هذا المستطيل كامل؟ العرض ديالو هو ام في شحال الطول ديالو؟ الطول هو ا نزيدو لها بي، يعني ام في ا زائد بي. ناخدو مساحة المستطيل الأول. مساحة المستطيل الأول العرض ديالو هو ام والطول ديالو هو ا، يعني ام في ا زائد مساحة المستطيل الثاني العرض هو نفسه هو ام والطول هو بي، يعني ام في بي. وحنا استنتجنا بأن ام فوا ا بلس بي تتساوي ام في ا زائد ام في بي. هنا تنقولوا بأننا وزعنا ام جوج ديال المرات، تتسمى توزيعية الضرب على الجمع. كذلك إلا كانت عندي عملية ناقص هي نفسها. نقراو هذه القاعدة هذه وناخذوا اكزومبل نشوفوا كيفاش نستعملوا هذه التوزيعية لا ديستريبيتيفيتي صافي. واخا ناخذوا اكزومبل هنايا نقراوها بعد الأول. عندنا في بروبريتي ام ا اي بي ديزيني دي نومبر ديسيمون. هاد ام و ا و بي راني نعتبروهم على شكل أعداد عشرية. هو ام فوا ا بلس بي خصنا نديرو اونتر بارونتيز تساوي ام فوا ا بلس ام فوا بي. كذلك ام فوا ا موان بي تساوي ام فوا ا موان ام فوا بي. كذلك إلا كانت ام هاد الجهة الثانية ا بلس بي فوا ام، راه الضرب أصلا تبادلي، نقدر تجي ام من هنا يعطينا ا في ام بلس بي في ام. ا موان بي فوا ام تساوي ا فوا ام موان بي فوا ام. غناخدو واحد اكزومبل اللي نحاولو نطبقو فيه هاد القاعدة. ناخدو اكزومبل. ناخدو اكزومبل مثلا تيقولوا لنا كالكيلي وتيعطيونا شي تعبير. غنحسبوه بطريقتين مثلا مختلفتين. ناخدو حاجة بسيطة باش نطبقو القاعدة 3 فوا 5 بلس 2. هاد 3 فوا 5 بلس 2 في الأول ملي كانوا درنا القاعدة ديال لي بارونتيز، يعني باش خصنا نبديو بلي كالكيل اللي كاين اونتر بارونتيز. يعني المفروض كان خصني ندير 3 فوا 5 بلس 2 هي 7. دابا بغيت نديرها بلا ديستريبيتيفيتي بالتوزيعية. إذا شنو تتقول التوزيعية؟ هاد الثلاثة غادي نوزعها جوج مرات 3 فوا 5 بلس 3 فوا 2. 3 فوا 5 هي 15 بلس 3 فوا 2 هي 6. دونك 15 بلس 6 هي 21. حتى لو كان حسبناها ديريكت مباشرة نحاولو نحسبوها ديريكت. لو كان مثلا ما عندناش هاد ديستريبيتيفيتي غادي نديرو ا إيكال 3 فوا 5 بلس 2. شنو كتعطينا؟ تعطينا 3 فوا 7.
3 fois 7 هي 21. إذا حنا درنا بدو ميثود ديفيرون وخرجت لنا ميم ريزولتا، خرجت لنا هنايا 21 وهنايا خرجت لنا 21. هنا إذا كان عندنا بليس، حتى إلا كان عندنا موا يعني نفس الطريقة غادي نديرو مثلا ناخدو شي مثال ديال موا، ما غاديش ناخد أعداد شي منفصلة لأن ناخدو غير أمثلة حتى التمارين ونديرو الأعداد اللي فيهم الفاصلة. ناخدو مثلا ناخد هنايا درنا 5 نديرو مثلا هاد المرة 8 موان 3 فوا ناخدو مثلا فوا 4 8 موان 3 فوا 4. هنا ممكن لو كان عندنا الأسبقية الأقواس اللي كنا تنديرو قبل ممكن نحسبوها بالأقواس، نديرو 5 موان 3 هي 8 موان 3 هي 5 فوا 4 هي 20. ولكن دابا هنا بغينا نديرو بلا ديستريبيتيفيتي، هنايا غادي نوزعو هاد 4 هاد 4 تيتسمى له فاكتور كومان، داك العامل اللي مشترك غادي نوزعوه جوج مرات، يولي عندنا 8 فوا 4 موان 3 فوا 4. احنا وزعنا هاد 4. دونك 8 فوا 4 هي 32، 3 فوا 4 هي 12، 32 موان 12 هي تعطينا 20. إلا بغينا نحسبوها بالطريقة الثانية وهي منطوباش منا، ولكن إلا بغينا نحسبوها غنديرو بي إيكال هنايا عندنا 8 موان 3 فوا 4 غتعطينا 8 موان 3 هي 5 فوا 4 هي 20. إذا حسبتيها بالطريقة الأولى ولا حسبتيها بالطريقة الثانية خصهم يعطيوك نفس النتيجة. دابا غادي نديرو شي إكزيرسيس اللي غادي يكون إكزيرسيس أبليكي اللي نحاولو نطبقو فيه هاد القاعدة هادي. دابا شفنا البروبريتي، شفنا ليكزومبل وشفنا قبل منا لاكتيفيتي من جات هاد البروبريتي. دابا غادي ناخدو واحد ليكزيرسيس ابليكي اللي نطبقو فيه هاد البروبريتي هادي. اول ليكزيرسيس هنايا السؤال الاول كالكيلي دو فاسون ديفيرون. هنايا عندنا 4 العمليات نحسبوهم بطريقتين مختلفتين. هي العملية ا نحسبوها بطريقتين مختلفتين، بي والعملية سي والعملية دي نحسبوها لنا بطريقتين مختلفتين. نتوما اللي تحسبوها وتعرفوا شنو ديروا في الاخير في كومونتير كتبوا لنا الجواب كتبوه في كومونتير تحت هذا الفيديو. السؤال جوج كاين هنايا كالكيلي دو لا فاسون لا بلي سامبل، حسب بواحد الطريقه اللي اسهل. انت افترض ما عندكش آلة حاسبه وخصنا نحسبو بشي طريقه اسهل. هنايا عندنا جوج ديال العمليات هما هادو، غادي نعطيكم انا شي مثال كيفاش نديرو بحال هادي وانتم كملوها. غنعطيكم شي مثال كيفاش نديرو مثلا العمليه سي ونعطيكم شي مثال كيفاش نديرو هادي وانتم كملوا بالدار. دابا ناخذ مثلا نفترضوا عندي 57 في 101 صافي 57 فوا 101. هنايا ما عنديش آلة حاسبة يعني غادي تجي حساب شويه كبير، ولكن انا بغيت نستعمل هاد لا ديستريبيتيفيتي، بغيت نستعمل هاد التوزيعيه. اذا شنو غادي ندير؟ غنحسب 57 هاد 101 غندير لها التفكيك كتولي 100 زائد 1. 101 هي 100 زائد 1 غنديروها بين قوسين. إذا دابا هاد لو فاكتور كومان اللي هنايا هو 57 غادي نوزعو. إذا شنو تعطينا 57 في 100 زائد 57 في 1. العدد اللي تنضربو في 100 ما تيكونش شي تغيير كبير، تنزيدو جوج أصفار 5700 5700 زائد 57 في 1 حتى هي ساهلة هي 57 57. إذا في الأخير هاد العددين نجمعوهم ماشي شي عملية صعيبة صافي بقات لي 5757. لو كان بغينا نستعملو هاد العملية هادي تجينا شوية صعيبة. دابا ناخد شي مثال بحال هادي، ناخد مثال آخر كيفاش نتوما تجاوبوا عليها. ندير غير واحد الطريقة الأولى هي حسب مباشرة الأسبقية الضرب، والطريقة الثانية غادي نشوفو دابا كيفاش نديرو. مثلا نفترضو عندي شي عملية بحال هكا، نفترضو عندي نسميها مثلا العملية اش. ناخد مثلا 9.7 في 8 زائد 9.7 في 2. إلا بغينا نحسبوها غادي نقولو لا بريوريتي كاينه عند لا ملتيبليكاسيون، إذا غادي خصني نبدي بلا ملتيبليكاسيون، ولكن يجي حساب بزاف. ولكن كاين واحد الملاحظة هنايا، هاد 9.7 معاود جوج مرات، إذا تنسماو بحال هو لو فاكتور كومان. إذا غادي ننتقلو في هاد القاعدة غادي ننتقلو العكس، ام فوا ا بليس ام فوا بي غنتقلو ل ام فوا ا بليس بي. إذا اللي تيلعب الدور ديال ام هو 9.7
فوا نفتحو القوس شنو يبقى لي 8 نعملها هي 8 بليس 2 8 بليس 2 هي 10 إذا 9.7 فوا 10 والعدد ملي كنضربوه في 10 هي أسهل حاجة ممكنة. غادي نزيحو الفاصلة هنايا غتولي صافي 97. هنايا غنكونو سالينا هاد الفيديو وغادي نكونو سالينا هاد الدرس الأول بالنسبة للأولى إعدادي، حتى الفيديو آخر إن شاء الله ودرس آخر إن شاء الله. وما تنساوش الأجوبة ديال هاد ليكزيرسيس تكتبو منا في كومونتير.